السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لعمل شال مثلث بغرزة الدوائر المفرغة. شال مميز وجميل وسهل وبسيط في نفس الوقت. أتمنى يا رب إنه ينول إعجابكم ويكون كمان سهل وبسيط عليكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. ده نوع الخيط اللي بستخدمه النهاردة، بقوله اس يو. هو خيط تركي، بيكون 100 جرام، 250 متر. نسبة الإكليريك 95%. نسبة اللي هو الخيط المفضل نفسه البلاستيك ده بيكون 5%. طيب، في بنات كتير بيسألوني ازاي نعرف نختار الخيوط اللي ما بتوبرش. هو طبعا اغلبية الخيوط فيها وبرة، لكن كل ما قلت نسبة الصوف الطبيعي معاكي في الخيط بيكون نسبة الوبرة اقل. يعني وكمان كل ما زادت نسبة الاكليريك بيكون الوبرة اقل. يعني لما تلاقي نسبة الاكليريك عالية، عندنا الاكليريك 95%، معنى كده ان هي نسبة جيدة. نسبة الوبرة فيه مش هتكون عالية معي. وكمان اللي هي الخيوط المعالجه اللي بيبقى مكتوب عليها انتي بيلينج، يعني اللي هي زي هيمالايا افريداي بيبي لوكس او سوبر لوكس. وفي اكتر من نوع من هيمالايا، او هيمالايا عامه كلها بتكون معالجه بطريقه ان هي ما توبرش. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. وبأكد تاني يا بنات، كل ما زادت نسبة الصوف الطبيعي كل ما كانت فيه وبرة، وكل ما كان الملمس خشن. وبيكون خشن جدا، لأن الصوف الطبيعي بيكون ليه ملمس تقيل جدا. بس هو في نفس الوقت بالإضافة لكده بيكون بيضخ نوع من الدفى جميل جدا. بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هبتدي أكون 10 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زي ما احنا شايفين كده بكون كونت 10 سلاسل. هروح للسلسلة رقم 6، يعني هسيب 1 2 3 4 5، وهروح للسلسلة عندي رقم 6 وابتدي اشتغل عمود بلفة بداخلها. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بعد 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 بدخل اشغل عمود بلفة واحد. ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. بكده بكون اشتغلت في بداية السطر عمود سلسلتين عمود. ارجع اخد مسافة سلسلتين، 1 2، وبعد كده من تحت هسيب 3 فراغات، الف الخيط على الابرة وبعد 1 2 3، وفي اخر فراغ موجود عندي بدخل تاني اكون عمود سلسلتين عمود. عمود 2 سلسلة، 1 2، والف الخيط على الابرة وادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، يبقى 2 بلف الخيط واخرج منهم. بكون كده كونت عمود بلفة تاني. يبقى بداية سطرنا الاول زي ما احنا شايفين، ابتدينا ب10 سلسلة، سبت منهم 5 ورحت للرقم 6 كونت عمود بلفة، كأني كده كونت عمود سلسلتين عمود. ورجعت خدت سلسلتين مسافة، سبت من تحت 3 سلاسل، خدت عمود سلسلتين عمود في اخر غرزة موجودة عندي. طيب السطر اللي جاي بيبتدي معايا بعمود ب3 لفة، وبعد منه باخد 3 سلاسل مسافة. ارتفاعي لغرزة العمود ب3 لفة بيكون 5 سلسلة، ونضيف عليهم كمان 3 سلاسل مسافة، يبقى هنبتدي السطر بتاعنا ب8 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5، بعتبرهم العمود ب3 لفة. 1 2 3 كده يبقى معانا 8. بس حبيت اقسمها لكم عشان تعرفوا ايه التلاتة ايه والخمسة سلسلة في البداية بيكونوا ايه. في الفراغ الاول هو اللي انا واقفة عنده، بدخل يا بنات وبكرر وبشتغل غرزة عمود بلفة، 3 سلاسل عمود بلفة، كأني بكون صدفة كده. عمود 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ عفوا عمود بلف. هاخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وهروح دلوقتي اشتغل عمودين اللي عندي موجودين من تحت، هشتغلهم الاتنين مع بعض في حلقة واحدة من فوق. بصوا يا بنات، انا هلف الخيط على الابرة، هروح للعمود دوت اهو، هدخل اسحب الخيط واخرج واكمل، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واسيب الحلقة الاخيرة. هرجع الف الخيط على الابرة وبرضك بسيب السلسلتين واروح فوق العمود اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. كده بيكون موجود عندي على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض
بكده بكون اشتغلت الشكل رقم 8. تمام يا بنات، باخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح اشتغل في اخر غرزة موجودة عندي من تحت. يعني ايه فين اخر غرزة موجودة عندي من تحت دي؟ هشتغل فيها ايه؟ هلف الخيط على الابرة، بسيب 1 2، ودي بتعتبر اخر غرزة رقم 3، سلسلة رقم 3 بنعتبرها اخر غرزة عندنا موجودة في العمود اللي تحت. اشتغل عمود، 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ بشتغل عمود، وبعد كده باخد 3 سلاسل، 1 2 3، واروح اشتغل ايه بقى يا بنات؟ بروح اشتغل عمود ب3 لفة. ازاي بقى بشتغل العمود ب3 لفة بشكل طبيعي؟ لان هنا ابتديناها بمجموعة سلاسل، يكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2 3. معنى عمود ب3 لفة انك تلف الخيط على الابرة 3 مرات، ومعايا حلقة اساسية بقى 4 حلقات على الابرة. بدخل بقى نفس الفراغ الاخير هو اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة كام حلقة؟ 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، اتبقوا عندي 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين تاني مرة، اتبقوا 3. الف الخيط واخرج من حلقتين كده عندي 4 مرات، اتبقوا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. 5 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. زي ما احنا شايفين لسه طبعا ما تكونتش معانا شكل الدوائر، لكن هتتكون في السطور اللي جاي. ببتدي بردك بعمود ب3 لفة، وبعده كمان بيكون عندي 3 سلاسل مسافة، يعني برتفع بردك 8 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8. ما قسمتهمش المرة دي لان خلاص احنا ريدي عارفين ال8 سلاسل دول بيكونوا عبارة عن عمود ب3 لفة، وبالاضافة ل3 سلاسل ارتفاع. عمود ب3 لفة فيه 5 سلسلة و3 سلاسل، يبقوا 8 يا بنات. بلف الخيط على الابرة، وفي نفس الفراغ بدخل اشتغل عمود بلفة واحدة. بعد كده اخد سلسلتين مسافة، 1 2، والف الخيط على الابرة، وهروح للعمود دوت اشتغل عمود، سلسلتين، 1 2. هروح للعمود اللي بعده اشتغل عمود. المكان اللي انا بجمع فيه بيكون عندي السلاسل ال3 والعمودين اللي مع بعض في حلقة واحدة من فوق، وال3 سلاسل اللي بعديهم باخد 5 سلسلة من فوق، واسيب المكان ده كله خالص. 1 2 3 4 5، والف الخيط على الابرة واروح فين؟ شايفين العمودين الاخرين اللي في الاخر دول؟ بدخل في العمود ده اشتغل عمود، سلسلتين، 1 2، والعمود اللي بعده عمود بلفة، 3 سلاسل زي ما انا اخدت هنا في البداية 3 سلاسل، بردك في النهاية بختم ب3 سلاسل، 1 2 3. هلف الخيط على الابرة، هسيب بقى من تحت عندي هنا 1 2 3 سلاسل، واشتغل في سلسلة رقم 4 عمود بلفة عادي، وبعد كده 1 2 3، وهلف الخيط على الابرة 3 مرات، وفي نفس الفراغ بدخل وبكون عمود ب3 لفة. زي ما احنا شايفين هتبتدي بقى الدوائر هتبتدي تتكون، تبدأ تبان معايا. لسه ما بانتش، بس طبعا الشكل خلاص هيبتدي ياخد معايا تكوين شكل الدائرة. احنا كده واصلين لنص دائرة، لو ناخد بالنا من نص الدائرة دي. بكرر السطر اللي جاي، برتفع 8 سلسلة في كل السطور، بنرتفع 8 سلسلة يا بنات. 1 2 3 4 5 6 7 8، والف الخيط على الابرة والف في شغل الناحية التانية، وفي نفس الفراغ بكون عمود بلفة 1. هاخد 3 سلسلة، 1 2 3، وفي العمود اللي جاي بلف الخيط على الابرة، وببتدي اكون صدفة جديدة مكونة من عمود 3 سلاسل، عمود فوق العمود ده، عمود 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. بعد كده بقى بشتغل 1 2 3. العمودين اللي جايين هبتدي اعمل فيهم تناقص واشغلهم مع بعض زي ما بشغل غرزة الكلاستر. الف الخيط، هدخل العمود الاول، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج بس من 2 واخلي الحلقة الاخيرة. هلف الخيط وبسيب السلاسل واروح للعمود اللي بعده اشتغل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2، واخلي الحلقة الاخيرة. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات، وبعد كده بشتغل 3 سلسلة.
1 2 3. هرجع بعد ال3 سلسلة بعمل ايه يا بنات؟ فاكرين ال5 سلاسل اللي عندي من تحت؟ 1 2 3 4 5. بعد 1 2 وفي رقم 3 بدخل، بسيب الحلقة الأمامية منها تحت وبخلي عندي على الإبرة من فوق حلقتين، الخلفية والمطب. أشتغل عمود 3 سلاسل عمود، 1 عمود 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ 1 عمود 3 سلسلة 1 2 3، وارجع اكرر بقى اللي كنت بعمله يمين الشغل بعمله يسار الشغل. العمودين دول هاخدهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق، 1 بسيب السلاسل واروح للعمود 2، معانا 3 حلقات، الف الخيط واخرج منهم كلهم، 1 2 3 سلسلة والف الخيط على الابرة واروح للعمود ده، اشتغل صدفة مكونة من عمود 3 سلاسل عمود، 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. الشال دوت بيكون سيمبل يا بنات، بسيط جدا، مش محتاج انك تركبي فيه شراشيب، لكن انتوا لو حابين تركبوا شراشيب مفيش اي مشكلة. بعد ما كونت الصدفة زي ما احنا شايفين، واعتقد خلاص الدائرة وضحت معاكم. بصوا اهي ده شكل الدائرة بتاعنا. بتكون طبعا اول مكان هو في دائرة واحدة، وبعد كده فوق بيتكون اكتر من دائرة، وكل ما ترتفعي بطريقة التزايد بتاعتنا دي بيتكون معانا ايه؟ بتزيد معانا الدوائر. 1 2 3، وهلف الخيط على الابرة، بعد من تحت 1 2 3 بسيبهم، بروح لرقم 4 وببتدي اخد حلقتين منها على الابرة واشتغل عمود عادي. 1 2 3، 1 2 3 لفات على الابرة، وفي نفس الفراغ بدخل اشتغل عمود ب3 لف. 1 2 3 4، 4 مرات عفوا. انا كنت قلت لكم المره اللي فاتت 5 ل4، بس يا بنات بنلف الخيط ونخرج من حلقتين من اللي على الابره. بالشكل ده بكون وصلت لنهايه السطر، والسطر اللي جاي بردك ببتدي اكرر وارتفع 8 سلسله. بنرتفع بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8، هلف الخيط على الابره والف شغل الناحيه التانية فوق اول فراغ هو نفسه، بشتغل عمود بلفه واحده. هاخد 5 سلسلة من فوق، 1 2 3 4 5، وبعد كده هروح فين يا بنات؟ هسيب بقى ايه من تحت وهروح اشتغل فين؟ الف الخيط على الابرة، هسيب ال3 سلاسل والعمود ده في اللي هو تاني عمود يعتبر بعد الاول ده، وبعد كده 3 سلاسل واروح عند هنا مكان الزاوية اشتغل عمود 1 2 سلسلة، واسيب ال3 سلاسل واروح اشتغل عمود على العمود اللي بعده. 5 سلسلة 1 2 3 4 5، هنسيب المكان طبعا اللي كنا بنجمع فيه الأعمدة مع بعضها، ألف الخيط على الإبرة، بسيب 3 سلاسل والعمود ده يعتبر عمود واحد يا بنات لأنه بحلقة واحدة من فوق، و3 سلاسل، واروح هنا عند الصدفة وأكرر عمود سلسلتين، بسيب تحتهم ال3 وبروح فوق العمود أشتغل عمود. 5 سلسلة 1 2 3 4 5، هنسيب ال3 سلاسل والعمود اللي مع الاتنين اللي مع بعض في عمود واحد، وال3 سلاسل، واروح فوق الصدفة هكون عمود سلسلتين، عمود في الفراغ اللي بعده، بسيب طبعا 3 سلاسل من تحت، وفوق العمود نفسه بشتغل 5 سلسلة 1 2 3 4 5، والف الخيط على الإبرة، هسيب 3 سلاسل عمود 3 سلاسل 1 2 3، وبروح بقى للسلسلة رقم 4 وابتدي اشتغل عمود بلفة واحدة 1 2 3 2 3 مرات بلف الخيط على الإبرة، وفي نفس الفراغ بشتغل عمود ب3 لفة، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. زي ما احنا شايفين بنبتدي بقى نكون الدوائر الجديدة عندنا هنا اهو. السطر اللي جاي بردك برتفع 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8، والف شغل الناحية التانية وابتدي اشتغل فوق نفس الفراغ عمود بلفة واحد. بعد كده باخد كام سلسلة يا بنات؟ باخد 3 سلسلة
1 2 3 هلف الخيط على الابره. المفروض ان بجمع فراغين مع بعض، بشتغل عمودين مع بعض. طيب هشتغل العمود الاول فين في السطر ده يا بنات؟ شايفين عندي تحت 1 2 3 سلاسل، ده الفراغ الاول ماليش علاقه بيه. بدخل في السلسله الاولى من التلاتة، يبقى عندي 1 2 3 بدخل فيها اللي هي الاولى، اسحب الخيط واخرج منها، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره معايا على الابره. هلف الخيط وهسيب السلسلتين الباقيين واروح للعمود، اشتغل عمود لغايه نصه، ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره بقى معايا 3 حلقات، حلقه بتاعه العمود ده وحلقه بتاعه العمود اللي اشتغلته والحلقه الاساسيه اللي في الخيط واخرج منهم هما التلاته. 3 سلاسل، 1 2 3 هلف الخيط على الابره، بسيب 1 2 من السلاسل الخمسه وببتدي في السلسله اللي في المنتصف اكرر اشتغل صدفه مكونه من عمود، 3 سلاسل عمود، 1 عمود، 1 2 3 وكمان مره في نفس الفراغ 1 عمود، 3 سلسله، 1 2 3 وابتدي اجمع العمودين دول مع بعض. هدخل فوق اول عمود، اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، هلف الخيط على الابره وبسيب السلسلتين، بروح للعمود التاني اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره هسحب الخيط واخرج من الثلاث حلقات وبكون 1 2 3 سلسله. هروح للسلاسل الخمسه، بعد 1 2 وفي سلسله رقم 5 اكون عمود، 3 سلاسل عمود، 1 2 3 سلسلة. نجمع العمودين دول مع بعض في مكان واحد من فوق، حلقة واحدة من فوق كده، 1 2 3 سلسلة، 1 2 3 وبروح لتالت سلسلة كده، 1 2 3 هشتغل عمود، 3 سلاسل عمود، 1 2 3 نجمع العمودين مع بعض في حلقة واحدة من فوق، 1 2 3 اخر 5 سلاسل بعد 1 2 وفي رقم 3 بشغل عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل وهبتدي اكرر زي ما بدأت بأول السطر عندي بعمودين مع بعض. عندي هنا اهو بسيب السلسلتين وبروح للعمود ده بشتغل عمود لغاية نصه والف الخيط على الابرة واسيب من تحت 1 2 واروح لرقم 3 اشغل بقية العمود التاني معايا، اخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة، هلف الخيط واخرج من الثلاث حلقات مع بعض، 1 2 3 وهلف الخيط على الابرة والسلسلة اللي بعدها مباشرة بشغل فيها عمود بلفة واحدة، 1 2 3 1 2 3 مرات بلف الخيط على الابرة وبشتغل في نفس الفراغ عمود ب3 لف زي ما احنا شايفين بالشكل ده. لما بنبتدي نفرد شغلنا، بصوا يا بنات طبعا اكيد واضح معانا الشكل خلاص. انا كده عندي ايه؟ عندي هنا دي دايرة فوق، عندي هنا هتلاقوها بصوا دايرة جاية كده لسه هنا، طبعا مكانها هنا مش مكتمل، وعندي دايرة اهي مكانها هنا مش مكتمل لان هنا عندي شكل بردك ايه واخد شكل مثلث، وعندي هنا في المنتصف دائرة وهنا كمان دائرة، هي بتكون دوائر متداخلة زي ما احنا شايفين وبيديني شكل جميل جدا ومميز. بردك السطر اللي جاي بنرتفع 8 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3 4 5 6 7 8 الف شغلي الناحية التانية وبلف الخيط على الابرة مرة واحدة وببتدي في نفس الفراغ الاول اشتغل عمود بلفة واحدة، بعد كده هاخد سلسلتين 1 2 عفوا 3 سلاسل والف الخيط على الابرة، وبعد كده هروح اشتغل فين يا بنات؟ شايفين العمود ده؟ هروح اشتغل عنده عمود بلفة واحد،
بعد كده هاخد 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهلف الخيط على الإبرة. هسيب تحتهم ايه يا بنات؟ بسيب 3 سلاسل والعمود اللي جامع 2 مع بعض وال3 سلاسل اللي بعدهم، واروح فوق الصدفة اكون فوق العمود الاول عمود. بعد كده باخد سلسلتين مسافة 1 2، بعد كده بسيب ال3 سلاسل اللي تحت واروح اكون فوق العمود عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بكرر اسيب المكان ده كله 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل، واروح فوق الصدفة اكون عمود، سلسلتين عمود. خمسة سلسلة، 1 2 3 4 5. بنسيب 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل، واروح فوق الصدفة هكون عمود، سلسلتين عمود. خمسة سلسلة، 1 2 3 4 5. بنسيب الفراغ ده كله، بروح فوق الصدفة اكون عمود، سلسلتين عمود. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وهروح فين يا بنات؟ هسيب 3 سلاسل وعمودين اللي مع بعض في حلقة واحدة والثلاث سلاسل، واروح فوق العمود اشتغل عمود. 1 2. هو عامة في بداية السطر يا بنات المكان الاول دوت بعد ما اشتغلت العمود الاول يعني 8 سلاسل عمود، سلسلتين مش 3. انا هنا اخدت 3 بس هما سلسلتين بس، سلسلتين. بسيب 1 2 3 واروح هنا بقى عندي اشتغل عمود بلفة عادي. هنا اللي باخد 3 سلاسل، 1 2 3، 1 2 3 3 لفة على الإبرة، وبروح اشتغل عمود بلفة ب3 لفة في نفس الفراغ. نشوف الشكل معانا وصل لغاية فين اهو. طبعا بنبتدي فوق، بتبتدي تتكون لمجموعة دوائر جديدة. عندي هنا 1 2 3، وطبعا هنا في الجزء دوت بتكون دوائر اللي هي جاية بتكون تقريبا نص دائرة او تلتين الدائرة، لان هنا عندي جزء واحد بس ناقص وهنا برضك جزء واحد بس ناقص. ابتدي برضك اكرر 8 سلسلة الارتفاع. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8. وهنلف شغلنا الناحية التانية، وفي نفس الفراغ الاول بكرر عمود ولفة واحد. تكرارنا لغاية ما نوصل لنهاية الشال بيكون من السطر رقم 5 للسطر رقم 8، يعني 5 و6 و7 و8، 4 سطور هم دول اللي ببتدي اكرر فيهم لغاية ما بوصل لنهاية الشال. كده بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين 8 غرزة سلسلة وبعديها عمود بلفة واحد في نفس الفراغ، هشتغل 3 سلاسل، 1 2 3، وهلف الخيط على الإبرة. هنا هعد بقى في السلسلة الأولى هسيبها اروح لرقم 2 اشتغل عمود بلفة واحد، 3 سلاسل، 1 2 3، والف الخيط على الإبرة. وابتدي بقى العمودين اللي عندي تحت دول شايفينهم، 1 3 سلاسل واحد او 1 سلسلتين واحد، هشتغل عمود لغاية نصه واخلي الحلقة واسيب السلاسل الاتنين واشتغل العمود التاني لغاية نصه. معانا 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج منه. باخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهلف الخيط على الإبرة. هنا عندي السلاسل الخمسة، بعد 1 2 وبكون صدفة. ده اخر سطر بشتغله معاكم اللي هو السطر رقم 8. وزي ما قلت لكم بنفضل بعد كده نكرر ونشتغل من 5 ل 8 التكرار بتاعنا. كده في وسط التالت سلسلة من الخمسة بشتغل عمود 3 سلاسل عمود، 1 2 3، والف الخيط على الإبرة وهبتدي اجمع العمودين دول تاني مع بعض. واحد اتنين تلاتة سلسلة، الخمسة سلسلة، بعد 1 2 وفي رقم 3 بدخل اشتغل عمود 3 سلاسل عمود. تلاتة سلسلة بنجمع عمودين مع بعض،
3 سلسلة، فوق تالت سلسلة 1 2 رقم 3 بشغل عمود 3 سلاسل عمود، 1 2 3 نجمع العمودين مع بعض، واحد اتنين تلاتة، 1 2 في سلسلة رقم 3 بشغل عمود 3 سلسلة عمود، 1 2 3 بجمع عمودين مع بعض، واحد اتنين تلاتة، 1 2 وفي رقم 3 بشغل عمود 3 سلاسل عمود، ودي اخر 5 سلسلة معايا. واحد اتنين تلاتة وبشتغل فوق العمود عمود، 1 2 3 وهشتغل فين يا بنات دلوقتي؟ في 1 2 تاني سلسلة بشتغل فيها، لا عفوا احنا كده ايه لسه مش دي نهاية السطر معايا. بعد ما اشتغلت هنا عمود 3 سلاسل عمود واخدت 3 سلاسل برجع اكرر زي ما عملنا هنا مع بعض، هاخد العمودين دول مع بعض يا بنات عفوا كده الصح بتاعنا. بعد كده 3 سلسلة 1 2 3 وهعد بقى من هنا السلسلة 2 هشتغل في رقم 2 عمود بلفة 1 وارجع اخد 3 سلاسل 1 2 3 هلف الخيط على الابرة بسيب بقى سلسلة وبروح للسلسلة اللي بعدها اشتغل عمود بلفة واحدة 3 سلاسل عمود ب3 لفة في نفس الفراغ. عفوا يا بنات لاني ايه ما اخدتش بالي لاني ورا الكاميرا وما اخدتش بالي من المكان، ان دايما اخر عمودين بنجمعهم ايه مع بعض في حلقة واحدة من فوق. مكاني هنا دوت اللي بشتغل فيه زي ما بشتغل بداية السطر بشتغل نهاية السطر، باخد 3 سلاسل وفي السلسلة رقم 2 هنا من السلاسل عندي بشتغل عمود واخد 3 سلاسل من فوق واروح اشتغل العمودين اللي هما في النهاية ما بينهم 3 سلاسل. كده طبعا اتقفلت شكل الدوائر واعتقد خلاص ان الدوائر واضحة وباينة معانا جدا. هنا انا عندي 1 1 2 وطبعا رقم 3 هنا نعتبرهم نصين 1 2 3 4 وبعد كده الاتنين التانيين اللي هما طبعا نصين بنعتبرهم واحدة بس ايه مع بعضها. تكرارنا لغاية ما نوصل لنهاية الشال بيكون من السطر رقم 5 للسطر رقم 8 لغاية ما توصلي لنهاية الشال. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، فكرة شال الدوائر. شرحت معاكم غرزة الدوائر بشكل مستطيل قبل كده للبنات اللي يحبوا يتابعوها، ولو عاوزين ان احنا نشرحها تاني من اول وجديد قولولي في التعليقات وانا طبعا من عينيا الاتنين ليكم وعلى راسي كل طلباتكم. اتمنى ان فكرة الفيديو تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.